أبو بكر كده بنات هي هنا لا لبلان دي وايد يا سانجر تومات بيكانسي اوف سانجر ورسا شيكي دا يسوسي كان تاول وايد انا اساس ما هي أجي فدوسين جلنا نتا سايرا كنافو ما إني إني عندي سوتش تكتاوش يقربوني لكن إشي كومبنتينا كده وي مزموري إيه واتساب من لكن يكون حديث القرآن أهون كل جماعة موجود عندي جل فاراداسي تكتاوش تفني ما يرى مور دفتوت أمانتي كم يورا جرا لقي فدو ديسس لقي فدو منزوما لقي فدو مزمور دعوة كريستيان دبرس لقي فدو الروا برا تجرين وانت جري دبرسانو مدراوي سانو سمايوي كتبتشة تقبل قال كتبتشة ديسي وانكن كيف جبي فدو هن جبان أجاد جبار بينهم رسول ربي صلى الله عليه وسلم يهودو تكابا كيستي ساتين ساريجين يعني وجنين كاره كني ساتين صلاة جرا كن جرا يهودا جينا أكاكي كابا لو بكيست مسجد كيست لوك أكاكي أمانتي كيست ساتين كيست غير أكاجي بيفدار نبي يكناتين أشرف الخلق قرآن كيست تجي تشودان يا عيسى يا موسى يا نوح يا آدم يا لوط يا إبراهيم جدين مقامك أجراتين غافوامو نبي محمد القرآن ألف لامي بسم الله كاسي أن قل أعوذ كاسي هنگ ألف لامي تي يا أيها النبي جدين مقام ساتين يا نبي جدين يا أيها النبي أكبرون يسكبر لكم أجي فدي أبليسية كنافو يرو دعوة دبرسيتنو أكنا ما تولد بروتستانتي إسماعيليس مسلم ده رانيا شراف حالك مسلم ربسات تنمتوا عندك كذا روتوا بروت أكثر ما مصاب نيكو ديسيكا كذا يسوسي ربي سورة يبرسات كاغنيا شو سلام بلولين زيروا لي بلالكو رسول صلى الله عليه وسلم ناف دبسات لني الرسول ربي صلى الله عليه وسلم هندو فام يسوس ندو فام إن سجدتي سا إمام أولا تام عمر إيسا سنو نبي يوم في الرمسان كي يانغو وانا زلتاي سبحان الله إيسا ربين كبجته ربين كلكته أبا فعل ملي رأومه أبا ملي رأومه سوري سيكره مريم الرأومه مريم كبجم تودو مرتي كيسا قرآن كيسا تبقى أفرتمي لما بسدي دوبرتي كيسا كمقاسي وامن قرآن كيسا مريم وفا مريم حديثي سكمل غفارتو دعوة سكمل دبرس إيجار بنيالني please positive energy تا positive energy positive جتون قدو بليس أما generation جاردك دمي تكفاك سيرو واوي كان اللي هو بتو كرا إنتي قالي كرا إساف قلو